اول حاجة توحشتكم بزاف بزاف بزاف. ما كياكلوش وليداتكم الخضيره بهذه الطريقة، غادي يوليو يحماقوا عليها وتعجبهم بزاف، واكله صحية وزوينه بزاف. كناخذ لواحد حبه ديال القرعة، حبه ديال البطاطا، حبه ديال الخيزو، كنحكهم مزيان في هاد الحكاكه الغليظة وكنديرهم في واحد ال bol، وكنزيد عليهم واحد جوج معالق كبار ديال الدقيق، وغادي نزيد واحد جوج بيضات، البيض عيننا ميزانه، الملحة. وبالنسبة للعطريه ضيفوا داكشي اللي كتبغيو. درت انا البزار، زعيتره، درت واحد شوية الثومه غبرة والقزبر ومعدنوس وشوية ديال البابريكا او التحميره. ومن بعد كنمشي ندير هكا العمارة، كندير واحد البصله والفلفله والكفته، وهنا كندوز لهذيك الخليط ديالي الاول، كنبقى نحرك مزيان حتى كنحصل على واحد la sauce تكون شوية خفيفة. هنا جاتني شوية ما خفيفاش، درت بيضة، زدت بيضة، خديت واحد ال papier cuisson، ضروري تفرشوا ال papier cuisson وتسرحوها مزيان وتدخلوها للفران مشعول الفوق والتحت 15 دقيقة كتوجد. هنا بالنسبة للعماره زدت شوية ديال الفرماج محكوك باش تجينا معلكه. هنا من بعد ما طابت ليا بالزربه كطيب البنات، هذا بحال mini sandwich هكا كيجي زوين وبنين. كنعمروهم بحال هكا، قطعوهم وكنقلبوهم على الجهة الاخرى، وكنعمروهم هكا بكفيته وبصله والفرماج من الفوق وكندوروهم. ممكن ديروا rouleau واحد، انا déjà شاركت معكم واحد ال rouleau ديال البطاطا هذا بالخضره. ومن بعد كنحط هكا الفرماج من الفوق وتندخلهم يتكغاتيناو، كيجيو رائعين وبنان وتيبغيوهم حتى الوليدات. وتنتمنىكم تجربوها وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وحبابكم. بالصحة والراحة وبسلام عليكم، وتهلاو ليا في ريوسكم.